عزتك ربي وجلالك. قال أبو حمزة الثماني لو تحطني بنار أحبك وبجهنم ما أبالي أنا ويا ابني الزكية دوم أريد وهيج حالي لو يحطني بنار صيحة. شو الصيح؟ ماكو غير حسين غالي ماكو غير يا جهنم يا لهيبي أنا مشغول بحبي يا جهنم يا لهيبي أنا مشغول بحبي اسمع اسمع عن حبيب اللي ينشغل أكبر حرام يا حسين أنا أحب صيح حتى لو ما راضي حتى لو ما راضي عن حبيب ما غيبه